انا البنات راني جبت معكم هاد المرة الفقاس، جبته بالطريقة ديالي المعتادة عندي في المطبخ ديالي. المهم راني بديت معكم هنايا بالتقطاع، حيت اغلبية فيكم كتشكى من كيتفرتت ليها الفقاس. المهم البنات ها هو كنقطعو معاكم مباشرة وما نخبى عليكم حتى حاجة. المهم حاولت نختصر الفيديو في اقصى حد باش ما تملوش، حيت بزاف فيكم كيقولك الفيديو كيكون طويل بزاف. المهم انا تعمدت هنايا وراني قطعته باش ما تقولوش راه كيديروا شي حاجة في الكواليس، ما عرفت. المهم الله اعلم، انا المهم ما عنديش داك الشيء. ها نتوما راه مازال سخون. المهم على بداية بسم الله غنبداو ناخذ هنايا القصعه ديالنا، وعندنا هنايا 7 ديال هنايا 7 د البيضات غادي ناخذهم. غادي المهم وحده اللي غادي نخلي وندير ليها غندير غير البياض البيض وصفار البيض. المهم غادي هو اللي غادي ندهن به في التالي كاع. المهم ها هما غادي المهم غادي تشوفوا كل شيء على عينيكم، ما خبعت منكم حتى شي حاجة، حيت الفقاس بزاف اللي كيغلبكو، بزاف اللي كيغلبها الفقاس، وبزاف اللي كتقول لك انا كيتفرتت لي كندير المقادير، حيت هو فيه ديك التقطيعه كي غادي ديري تقطعي. ها نتوما يعني غادي نسالي. ها نتوما هنايا يعني انا درت 7، الا لاحظتوا راه ما كاينش ماشي بيض كبير بزاف. المهم غادي درت 7 ديال البيضات وزولت وحده، درت غير صفاء، درت غير بياض البيض. المهم انا كنت غادي نحطو لكم في ديك الوقيته ديال العواشر، ولكن والله ما لحقت، كان عندي شي شغيل مهم برا. المهم درت هنا زلافه ديال سنيده، ودرت زلافه مع مرش ديال الزيت. هذه كنأكد عليها البنات، راه الزيت كتخليه يتفرتت. ودرت كاس د العنبه، يعني على حسب 100 غرام، وكاس د العنبه ديال اللوز. هنايا راه خويت عليه شوية ديال المزهر، انا خويت داك المزهر غير على ود النكهة، ماشي زعما باش ما يتفرتتليش. راه كاين اللي كدير كتفزقوا في المزهر وكيتفرتت ليها. المهم درت زراره، درت كاس ديال الزنجلان وكاس بالنافع وحبيت الحلاوة. كنأكد عليكم البنات المقادير مضبوطة والفيديو كيشرح راسو. وراني خديت 2 خمارات بويض، هادوك اللي فيهم 8 غرام 8 غرام. هنايا خمارة حمراء غادي ندير وحده كاملة، وحده غادي نزيد منها غير شويش. ها نتوما راني قلت لكم راه فيديو كنشرح راسو البنات. المهم ما علينا. هنايا غادي ناخذ طحين عيني ميزاني، ما عبرتش البنات، درت عيني ميزاني ما عبرتش بسميتو. المهم غادي نبقى هنايا، غادي نبقى نجمع تيتجمع ليا. المهم غادي نقطع التصوير، المهم تيتجمع وصافي. غادي نتلاقاو وتشوفوا كي درت له. صراحة مازال درته في نهارو وقطعته في النهار وحمرته ديك الساعة vite fait و bien fait. هادشي اللي كاين. المهم راني هنايا خديت الطاوه ديالي ديال الفران، درت النسكافيه ودرت صفار البيض وصافي. المهم ها هو راني فزكت هنايا هاد الفوطه هادي، فزكتها مزيان بالماء وغطيت الوجه ديال الفقاس ديالي. هانتوما البنات كتشوفوا. المهم صافي. المهم غادي نصبر غا نص ساعة كما قلت لكم، غير غادي يكون غير صافي. المهم غير بغيتو انا غير ما نتحرقش في يدي، انا ما عنديش مشكل، واخا الله يجعلني نقطعو هكا سخون. المهم انا كنعطيكم مقادير مضبوطة يا البنات، و اللي يعني اللي شافت هاد la vidéo وتبعت هاد المقادير وتبعت هاد الطريقة، ما نسينك اختي تقولي غير الله يرحم ليك الوالدين، صراحة الله. المهم البنات، المهم انا كنقول لكم شنو تقولوا، يلا c'est ماشي مشكل، قولي لي بغيتي، المهم تستاهلوا منكم غير شي دعوه الخير وصافي. هانتوما شفتوا راه ال noix، ما شوفي ال noix ديالي كي جاي، يعني كنقطع وقطعت بالموس حادة يا البنات. شتي هاد الموس هذا راه حادة، وزعما ما نقولكمش راه شي موس عندي ماضي، لا عادي، ولكن انا كنفضل اتقطعي بشي موس ماضي ماشي مشكل، surtout الحادة اللي كتكون يلاه شريتيها راه ما شاء الله كتكون مزيانه تبارك الله. شوف شحال حط ليا، بحال نقولوا كيلو اللي كيدي لينا ديال كيلو. مهم ها هو، وغادي نديروه على العافية مهيله يا البنات، عافية مهيله صافي تبارك الله ما شاء الله. عطاني واحد la quantité زويونه. المهم ها هو هنايا صافي، اكتفينا غير بهذا المقدار، غادي نصوروه معاكم. ايوا صافي. المهم اللي وصلت حتى لهنا ما تنساوناش البنات باللايكات ديالكم، الله يسهل عليكم. كتشوفوا la vidéo ولكن ما كديرونيش لايكات و subscribe.